بيجي لي اسئله كتير جدا، هو ايه طرق علاج الشخير؟ وهل ما فيش غير الجراحه لعلاج الشخير؟ النهارده الحقيقه معانا حاله مهمه جدا. معانا حماده تقريبا عنده 30 سنه. حماده للاسف كان عامل عمليه للشخير من تقريبا 7-8 سنين. حماده الحقيقه لو شفتوا الشكوى بتاعته انا مش عايز اقول هتصعب عليكم جدا، يعني لان عنده مشكله كبيره جدا، مش حتى مع نفسه، ان هو مش قادر يتنفس، مش قادر ينام، مش قادر ياكل، مش قادر يشرب، عنده مشكله مع اولاده، عنده مشكله مع زوجته، عنده مشكله مع اي حد بيتعامل معاه. انا الحقيقه يعني حماده اثر فيا جدا ان هو يقول لي انا ولادي لما بيجوا يقعدوا على رجلي ويسمعوني وانا نفسي، وبيسمعوا قد ايه انا بتألم وبتأوه، الحقيقه يقولوا لي يا بابا روح اتعالج. حماده الحقيقه جالي، كشفت عليه، عملت له منظار، اكتشفت الحقيقه ان عامل عمليه قبل كده، ولكن انا عايز اقول نتيجه العمليه الحقيقه كانت سيئه جدا. حصل له تليف في منطقه سقف الحلق، حصل له تليف في مجرى التنفس بتاعه ما بين الانف وما بين الحلق. دي الحقيقه من اصعب الحالات اللي ممكن ان احنا نتدخل فيها جراحيا مره ثانيه او نصلح اللي اتعمل مره ثانيه. عشان كده انا دايما اقول لو سمحتوا يا جماعه لما تحبوا تتعالجوا من موضوع الشخير لابد من استشاره الطبيب الاستشاري المتخصص في علاج الشخير. انا عايز اوديكم وتروحوا تشوفوا حماده معاناته قد ايه مع اولاده، معاناته في حياته كلها شكلها عامل ازاي. عشان كده النهارده احنا اخترنا له من ضمن الفرايتيز الكتيره او الانواع الكتيره لعلاج الشخير، اخترنا له النهارده جهاز السيباب، اللي هو الجهاز اللي بيضغط الهواء داخل مجرى التنفس وهو نايم. الجهاز معروض قدامكم تشوفوه، لكن الحقيقه احنا ما عندناش اي اختيار تاني لعلاج حماده الا هذا الجهاز اللي بيدخله كم هواء وهو نايم غصب عنه في المجرى التنفس الضيق اللي حصل فيه فايبروزس او تليف في منطقه دخول الهواء. دي كانت طريقه من طرق علاج الشخير الغير جراحي زي ما قلنا، ونتمنى ان احنا دايما نقدم لكم الجديد ونقدم لكم كل طرق علاج الشخير. مع تمنياتي بالصحه والعافيه، دكتور هشام إبراهيم.